الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الكتاب والقرآن المبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل وسوف يعلمون وما لنا من ذريتنا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وهم يستغفرون وقالوا يا أيها الذين نزل عليه الذكر إنك لمجنون لولا تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما نرسل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إلا منظرين إننا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيوخ الأولين ومن يأتهم من رسول إلى كانوا به يستهزئون كذلك تسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولقد عليهم بابا من السماء به لقد إنما سكرت أبصارنا بل قوم مسحورون ولقد جعلنا السمع بروجا وزينا للناظرين وعافينا من كل شيء رجيم إلا من استرق السمع واتبعه شهاب مبين ربنا ولسنا وألقينا فيها رواسي أمتنا بها من كل شيء موزون وجعل لكم فيها معيشة ولستم له برازقين وإن من شيء عندنا وسائل وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح رواكع فأنزلنا من السماء ماء واسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستغفرين وإن ربك ويشهد إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان وسلسلنا معه مسنون والجان خلقنا من قبل من نار السموم وإذ قال ربك الملائكة وإني خالق بشرا من صلصال معه مسنون فإذا سعيت ونفعت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلى إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك لا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقه من صلصال معه مسنون قال وارسلها وإنك رجيم وإن عليك لعنة إلي من دين قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك لمنظر إلى يوم القيامة ولا ربي ما أغويتني لأسجدنهم بأرضي ولأغوينهم أجمعين إلى عبادك المخلصين هذا صراط غير مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا تتبعك من المبين وإن جهنم لموعدهم أجمعين سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسم إن المتقين في جنة وعيون ودخلوها بسلام آمين ونزعنا ما في صدورهم من غير إخوانا نعوذ بالتقابل لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن العذاب هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ أخذوا عليه وقالوا سلام
البقرة إن منكم رجلا قالوا لو ترجع إلى بشرك بذنب عظيم والله سألتموني على أمثليات ما تبشرون قالوا بشرناك العبد ولا تكون من القانتين ولو يأمت برحمة ربي لضالون قالوا فما خلقكم أيها المسرون وإذا مسرنا إلى يوم المجرمين إلا على الرد إنما ننجوهم أجمعين إن امرأته قتلنا إنا لمن الغابرين فلما جاء لوط المرسلون قال إنكم لمنكرون قالوا بل جئناك بما كانوا به يمترون وآتيناك العلم فإنا لصادقون فأصبح من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجعلوا الذين يستبشرون قالوا إن هؤلاء ضيفي ولا تضحكون واتقوا الله ولا تحزنوا قالوا أولم ننهك عن العالمين ولولا إيانا إن كنتم فعلين لعمرك إنهم لفي شكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مسرفين وجعل عليها شاملا وأمطر عليهم جارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإن لبسبيل مقيم إن في ذلك لآيات للمؤمنين وإن لكان أصحاب العباد الظالمين فانتقمنا منهم وإنا لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا وقالوا المرسلين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين وأخذتهم الصيحة مصبحين وما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الشعة لآتية أسماء الصبح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتينا سبعا من المثل والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واغفر عن المؤمنين فقل إنا لنذير مبين كما أرسلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن ذكرا وربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون واصنع ما تؤمرون وأعرض عن المشركين إنك كفيناك مستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر وسوف يعلمون ولقد أعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون واستغفر باسم ربك وكن من المستجيبين من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتمنى الله ولا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أو تنذروا أنه لا إله إلا أنا واتقون ولو السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون ولقد سألوا من نطفة وإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون
جمال طلقون وحين نسلون ونحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشيء مسئل ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير تركبوها والزينة ويركم على تعلمون ونرمي وسط السبيل ومن الجائر ولو شاء لهداكم أجمعين والذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجرة تكسبون ينبت لكم من الزرع والزيتون والنخيل والأنعام من كل الثمرات إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر إن في ذلك الآيات لقوم يعقلون ومن رب العالمين وطريق الأرض إن في ذلك الآيات لقوم يذكرون وهو الذي سخر تأكل منه لمن ضري ونستخرج منه هدية تلبسونها وترفض مواخرا ممن تبتغوا فضله ولعلكم تشكرون والقول عن الرشي أن تميد مكوانا وسبلا لعلكم تهتدون ونمات ومن أسفلهم يهتدون أو يلقى ما لم يلقى أفلا تذكرون وإن نعود لما لا تسوها إن الله غفور رحيم وما يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم له كده والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا يجرم أنهم لا يعلم ما يسرون وما يعلنون إنهم لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم كما السادر الأولين ليعملوا أحسنهم كما يوم القيامة ومن الرجال الذين يذلونهم بغير ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد وقر عليهم الشرف والوقي وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يوصيهم ويقولون أين شركائي الذين كنتم تساقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إلى الرزق يوم على الكافرين الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم وألقوا السلام وكنا نعمل بالشر بلى إن الله عليم ما كنتم تعملون ودخلوا وجهنم خلدنا فيها ولبئس مثوى المتكبرين وقيل الذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولتعلموا دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار فيها ما يشاءون كذلك جزاء المتقين الذين توفاهم الملائكة الطيبين يقولون السلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلى دار يوم الملائكة يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلموا الله ولكنهم وسعهم يكذبون وأشبه وسعت معهم وحق بما كانوا به يستهزئون
أسرفوا أن شاء الله ما وجدنا من دونه من شيء ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء فذلك أمرنا من قبلهم ولقد أرسلنا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت منهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا بالأرض وانظروا كيف كان عاقبة المكذبين اقتبس عنده وإن الله لا يهدي من يضل وما له من ناصر وأرسلوا إلي عيمانهم لا يبعث الله بيعبث ولا يقدر أن يقوم ولكن أكثرهم للناس لا يعلمون يبين لهم الذين يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما أمر لشيء إذا أردناه أن نقول لكم ويكن والذين يجرون في الله من بعد ما ظلموا لا نبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين يشملون على ربهم يتوكلون وما أرسلنا من كلام جعلوا إليه واسألوا على الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والسبل وأنزل إليك الذكر لتبين للناس ما نزل عليهم ولعلهم يتوكلون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يصف الله بهم الله يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في قلوبهم وما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيض أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والسماء سجدا له وهم داخرون ولله يشهد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد وإياي فارهبون وله السماوات والأرض وله الدين والشفاء أغير الله تتقون وما بكم من نعمة ومن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا وليكم منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وتمتعوا وسوف تعلمون ويسعون لما لا يعلمون نسيما بما رزقناهم تالله لا تسألن عما كنتم تفترون ويسعون لله البنات سبحانه لهم ما يستهون وإذا مس أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتورع من القوم من سوء ما بشر به أن يمسكوا على نور أو مدسوه بالتراب أليس أمر يكبر للذين لا يؤمنون
يريدون بالآخرة مثل الشيء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولن يحمد الله الناس بظلمهم ما ترك هي الجامة ولكن يؤخر من أجل مسمى وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون الساعة ولا يستقدمون. ويجعلون الليل يكرهون ونسوا صلتهم الغالب أن لهم الحسنى والجر وأن لهم النار وأنهم مفلتون. لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك وسير لهم الشيطان عملهم وهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أرسلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء والأيام الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم الأنعام لإبرام يسقيكم مما يريدونه وإليه يرسل وإن لبنه للصوم وللسالمين. ومن الثمرات النخل والأعناب يتخذون منه شكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وأوخر خيرا لهم عن التغذيب من الجبال ويوطوا من السجن ومما يعرشون. ثم كلوا من كل الثمرات واسلكوا سبل ربك ذللا يرجو الدنيا بصر طريق أول في سواء الناس إن في ذلك آيات لقوم يتفكرون. والله لكم سمعت وكنكم يجرون إلى رد الأمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله وضل عن بعضكم على بعض السوء رزقا والذين آمنوا بغير رزقهم لما ملكت أيمانهم وهم فيه سواء وبنعمة الله يسألون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وأخذة ورزقكم من الطيبات أفلا يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. ولا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا وهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أمكنه لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي غير أن يستوي ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إنك كالمحي البشر أو أقرب إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من ظلماتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم ير إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم بيوتكم سكنا وجعل لكم من الأنعام تستخدمونها يوم ظعنكم ويوم
أشربها وأدبرها وأسعدها سسوت عرضهن والله جعلكم مما خلقوا ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنا وجعل لكم سرابيل تقيكم الغر والشهور بلا تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمه ويطهركم لعلكم تسلمون فإذا رفعنا معرضا ولهم مؤمن يعرفون بنعمة الله ثم ينكرونها أبصارهم الكافرون ويوم نبعث من شهيدا قل لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب ولا يغفر عنهم ولا هم ينظرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك وألقى إليهم القول إنكم لكاذبون وألقى إلى الله لا يؤدي السلام وأذر عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا وقعا بما كانوا يفسدون ويوم نبعث لكل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزل عليك بالتوحيد تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ثم ولا تنقضوا البينة وتقعدوا الابتداء وجعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تقولوا كالذي تقدس أنزلهم هديا من بعد إخوتنا الناسا تتخذون أيمانكم نقلا بينكم أو تكون أمة دنيا أرباب أمة إنما يخلقكم الله به ولا ليبيتن لكم يوم القيامة ما كنتم به تختلفون ولو شاء الله لجعلكم متواخدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تسألون عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم ونفس قدموا بعد ثبوتها وتدارسوا أما شددتم عن الصلاة ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إن عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين أحسنوا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وليهديناه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن واستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وإذا وضعنا الآيات مكان آيات والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت بل أكثرهم لا يعلمون ونزله روح القدس من ربك بالعدل يثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنكم يقولون إنما يعلم البشر
لسان الذين يلحدون إليه أعجمي وعنده لسان مبين والذين لا يؤمنون بآياتنا لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الذين على الذين لا يؤمنون بآياتنا وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله بعد إيمانه إلا الطياب وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن معه صرف بالقبر شطرا وعليهم عذاب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لن يروا عنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك الذين أنجلوا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وشكروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم تذكر نفس نفس وتوفى كل نفس ما عملت فهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية ورسول من مطمئنة يأتينا قولا كل مكان وغفر عنه بالله ورزقهم مما سمعوا ولهم ما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم وكذبوا وأخذهم العذاب وهم ظالمون وأطعموا سقهم الله طيبا واسكنوا وطوعكم طغيا تعبدا إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله وعلمت غير الله والعالم وإن الله غفور رحيم ولا تأكلوا ما تكسب ألسنتكم الكذب ودارا ودارا تفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يعلمون وتقبلين ولهم عذاب عليم والذين هادوا ورمنا ما قصمنا عليك من قبل وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كرمة ولدت لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه استوى وهدى إلى صراط مستقيم وآتيناه الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة بما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي أحسن إن ربك هو أعلم من ضل السبيل وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم عاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين فاصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق ما